اهلا mes amis، ça va؟ مزيان؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا ça va. donc aujourd'hui ان شاء الله غادي نشوفوا الدرس ديال sinus وال cosinus شنو واش وال tangente. donc بالنسبة لل sinus الخوت، اللي ديما الخوت اش كنقول؟ بالنسبة لل sinus اللي هي l'opposé على l'hypoténuse، وكذلك عاوتاني ال cosinus اللي هي l'adjacent على l'hypoténuse، وبالنسبة لل tangente de thêta اللي هي واحد l'angle، donc هي l'opposé على l'adjacent. دابا الخوت هادشي كامل دابا اللي شي هنا، bien sûr انت ما فهمتي والو، وهي تابع معايا مزيان عافاك، غادي نحاول نفهم. donc الخوت قلنا عقل دابا ديال القاعده، ديما sinus l'opposé. donc فاش كنقول l'opposé هو المقابل، l'opposé هو المقابل لاش؟ لواحد الزاويه، لاش؟ لواحد الزاويه. عرفتي فاش كنقول l'adjacent، donc هو المحادي، لاش محادي؟ لاش؟ الزاويه، d'accord. donc ديما كنهضروا على واحد الزاويه، وديما الخوت بعدا خص يكون عندنا triangle كيفاش داير؟ اللي هو rectangle. تابع معايا مزيان عافاك. donc عندنا واحد triangle اللي rectangle هو على هذا الشكل هذا، donc rectangle en A، d'accord. وغادي نديرو هنا C وهنا شنو؟ B. دابا خوت imaginez معايا غادي اننا غنتكلموا على هاد l'angle C هذه، هاد l'angle شنو؟ C. شوف معايا مزيان، donc كنحسب les trois rapports ديالها. donc اسمع مزيان، غادي ندير sinus ياك ديال l'angle C، donc نقدر نكتبها على هاد الشكل ياك، donc زعما كنقصد l'angle C ولا sinus ديال ACB، d'accord، ولا sinus ديال BCA. donc حنا اللي كيهمنا هو خص تكون C الوسط، صافي الخوت. donc c'est très facile ياك، d'accord. donc نحاولوا اننا الخوت دابا، donc اللي كتبتيها ماشي مشكل، donc حتى في sinus وفي ال cosinus، donc اللي كتبات ماشي مشكل، حتى في tangente كذلك. donc الخوت انا غادي نفضل انني ندير واحد القضية اللي هي ال sinus ياك ديال ACB. donc كنهضر على l'angle هادي. donc قلنا ال sinus الخوت دابا كاين عندنا الاضلاع، هذا ضلع اللي هو AB، عاوتاني AC ضلع، وكذلك BC ضلع. donc الخوت راه ما كانش تقول لي ما كتعرفش شكون هو الضلع المقابل للزاويه القائمه. donc شكون هو؟ هو l'hypoténuse. هذا شنو الخوت؟ هو الوتر، صافي الخوت. donc فاش كنتكلموا على الوتر، donc هو الضلع الكبير اللي هو كيكون مقابل ليا باش الزاوية القائمة اللي هو l'hypoténuse. donc عندنا عاوتاني الخوت هاد الزاوية دابا الا كنهضروا على الزاوية C، شنو هو الضلع اللي مقابل ليها؟ شنو هو الضلع المقابل للزاويه C؟ donc هذه كتبان لكم بحال شكل العين. donc فين كتشوف؟ اش من ضلع فين كنشوف انا دابا؟ donc اللي هو BA، donc هو المقابل لاش؟ l'angle C، d'accord. donc l'opposé toujours sinus هي l'opposé على l'hypoténuse. donc l'opposé الخوت شكون l'opposé l'angle C؟ اللي هو BA ولا AB، donc اللي درتيه ماشي مشكل، d'accord. على اش كنقسم ديما؟ على l'hypoténuse اللي هو الضلع الكبير اللي ما كاينش في الزاوية القائمه، donc اللي هو شنو؟ BC، d'accord الخوت، ولا CB، ما كاينش مشكل، d'accord. donc فهمتوا شنو هي ال sinus الخوت؟ donc نمشي لل cosinus. شنو هي ال cosinus ديال ACB؟ donc فاش كنهضر على ال cosinus، donc هو اولا هو adjacent على l'hypoténuse. donc ديما كاين عندنا l'hypoténuse، donc شكون هو الوتر الخوت اللي نقسم عليه؟ اللي هو BC. دابا خصني الضلع المقابل، انت كنمشي لديك الزاوية ديال C، الضلع المحادي عفوا. donc شكون هي الزاوية C؟ هذا الوتر، وهذا شنو؟ هذا قلنا المقابل، وهذا اش غيكون؟ هو المحادي للزاويه، اللي هو الضلع المحادي للزاويه، اللي هو شكون؟ الضلع AC، صافي الخوت. فهمتوا ال plan دابا كيفاش داير؟ donc بالنسبة l'opposé هو الضلع اللي كتشوف فيه الزاويه، اما المحادي راه كيكون الوتر وكيكون الضلع الاخر اللي هو محادي، d'accord الخوت. courage courage، الله يرضي عليكم. donc تشوفوا معنا، الله يرضي عليكم. donc نحاولوا نشوفوا دابا ال tangente. tangente، شنو هي ال tangente ديال ACB toujours؟ donc شكون هو ال tangente ديالها؟ قلنا هو l'opposé على l'adjacent، l'opposé على l'adjacent. شكون هو الضلع المقابل ليها؟ اللي هو شكون؟ AB ياك، على l'adjacent اللي هو AC، صافي سالت. وهنا نعطيك واحد المثال ديال ال tangente باش تفهمها مزيان، الله يعطيك. tangente هي ما كنقسمش على l'hypoténuse، هي كنقسم على l'adjacent، كنحط الفوق l'opposé. علاش؟ حقاش tangente الخوت ديال واحد l'angle thêta، donc راه كتساوي ليا ديما، اسمع مزيان، ديما كتساوي ليا الخوت اللي هي sinus ديال thêta على ال cosinus ديال thêta. واش فهمتوا ال plan الخوت؟ d'accord. donc ال sinus على ال cosinus، tangente اش كتساوي؟ ال sin على ال cos. اش كتساوي ال tangente؟ ال sinus على ال cosinus، d'accord. نعطيك مثال بسيط. دابا انا غادي نعاود هادو في مثلث واحد اخر، غنشد المثلث غنقلبو ياك على هاد الشكل، وغنسميك هنا BAC في rectangle اودي، donc في rectangle en B. دابا نمشي للزاويه اخويا وغنقول لك حدد لي les trois rapports ديالها. donc sinus وال cosinus، تيقول لك les trois rapports trigonométriques، donc sinus وال cosinus و tangente. Sinus وال cosinus وال tangente. واخا نبداو toujours بال sinus. Donc sinus, d'ailleurs بغيت نهضر على l'angle A, donc BAC, donc BAC, d'accord, غتساوي, اسمع مزيان شحال كتساوي. Donc شكون هو الضلع في ال sinus؟ قلنا هو الضلع المقابل. شكون هو المقابل هاد الزاويه؟ فين كتشوف هاد الزاوية بنظركم؟ فين كتشوف؟ كتشوف في BC, صافي, على l'hypoténuse. شكون هو l'hypoténuse؟ اللي هو AC, donc AC. متفقين الخوت؟ بالنسبة لل cosinus تما مزيان حبيبي. Donc BAC, قلنا بالنسبة لل cosinus toujours حتى هي تنقسم على l'hypoténuse اولا, ولكن ال côté adjacent. واش هذا هو l'adjacent؟ لا, هذا المقابل الزاوية A, d'accord. وين شفنا الزاويه؟ شكون هو هذا؟ الوتر. Donc شكون هو هذا؟ هذا هو المحاذي, donc AB. صافي الخوت, c'est très facile. Donc automatiquement قلنا tangente الخوت, شنو هي tangente ديال BAC؟ ياك غنحسبها بواحد الطريقه, اسمع مزيان, هي sinus ديال BAC على ال cosinus ديال BAC, ياك؟ شنو كتساوي ال sinus؟ Sinus هي BC على AC, donc BC على AC. وشنو كتساوي ال cosinus؟ هي AB على AC. Donc شوف, هذا القسمه, القسمة اش كتولي؟ ضرب. Donc غنحتفظ بالاولى اللي هي BC على AC مضروبه, وهذا جاوب عليه غير يتقلب, donc غتولي AC على AB. Donc ولات هذه الفوق وهذه من التحت. Donc اش غيوقع هنا؟ غتمشي AC مع AC وغتبقى ليا BC على AB. ورد معايا البال في ال tangente. الا جينا دابا ندير واحد القضيه, شنو قلت لك انا في ال tangente؟ اش كتساوي ال tangente ديال BAC في هذه الحالة هذه؟ قلنا ال tangente هي l'opposé على l'adjacent. Donc شكون هو l'opposé؟ هو BC, d'accord. Donc غادي ندير BC على الاخر, على l'adjacent. شكون هو l'adjacent لهاد الزاوية؟ اللي هو AB. ها هي, وهادي الخوت هادي راه هي هادي. واش فهمتوا ال plan دابا كيفاش داير؟ Donc خصني غير نعرف نلعب بهم وصافي. مثال اخر اللي غادي نشوفو دابا, جوج ديال الزوايا في بلاصة واحده, في مثلث واحد. Donc غادي نحاول انني نمسح السبوره كامله, ياك؟ و bien sûr دابا قيدتي وعرفتي شنو اللي خصو يدار. واخا, مثال بسيط الله يرضي عليك باش تحاول انك تعقل لي على هادشي. وغادي نعطيو الخوت les valeurs ديال واحد triangle وغادي نحددو جوج ديال les angles في خطره. Donc هذا هو اللي كيتحط وهذا هو اللي صعيب في هذا الاخر هذا. يلاه تابع معايا مزيان. Donc الخوت غادي نحط واحد triangle هنا, ياك؟ اللي غنسميه هكا, غنسميه ABC, d'accord الخوت؟ Donc شوف معايا مزيان, غنعطي هذا 5, غنعطي AB 4, 3 عفوا, غنعطي هذا 4. Donc دابا الخوت حسب معايا مزيان, كل ضلع عطينا شحال كيساوي, ياك؟ D'accord. دابا شوف, غنعطي les trois rapports égaux. Donc غنخدم sinus, cosinus, tangente, ولكن في الاول غنخدم ديال l'angle C. Donc automatiquement اللي هي ACB, وهنا ACB, وهنا ACB. Donc كنهضر على l'angle الاخر. اسمع اش غيوقع هنا. غنخدم على l'angle A, d'accord. Donc هي sinus ديال A ديال CAB, donc خص تكون ا الوسط, cosinus ديال CAB وال tangente ديال CAB. Donc تساوي تساوي تساوي. تسمى معايا مزيان, نبداو ب l'angle C عادي, d'accord. قلنا ال sinus شنو هو؟ L'opposé على l'opposé على اش؟ L'opposé على l'hypoténuse. Donc شكون هو l'hypoténuse هنا الخوت؟ راه هو AC. بالنسبة l'angle C, ها l'angle علاش خدامين حنا. Donc l'angle C شكون هو؟ الوتر اللي هو AC. Donc غنقسم عليه, واش كنحط الفوق l'opposé. Donc كي كتشوف هاد l'angle هادي كتشوف فاش؟ AB. Donc AB نحاول نعوضها الخوت. Donc AB شحال كتساوي؟ Donc 3 على 5, d'accord. نجي لل cosinus. Donc ال cosinus شنو هي؟ هي الضلع المقابل, المحاذي. Donc اللي هو المحاذي لهاد الزاوية C اللي هو BC, ماشي هذا المحاذي ليها, هو BC على l'hypoténuse اللي هو AC. Donc اش غادي تساوي BC؟ اللي هي 4 على 5. وال tangente قلنا هو l'opposé على l'adjacent. Donc l'opposé ليها راه هو AB على CB, l'adjacent, donc BC. Donc غادي تعطينا اللي هي 3 على 4 الا جينا نعوض. نمشي l'angle A. دابا كنهضروا على الزاوية A هادي. Donc في ال sinus شكون هو المقابل الزاويه؟ فين كتشوف هاد l'angle A؟ Donc فاش؟ BC على l'hypoténuse اللي toujours اللي هو AC. Donc BC اللي هي شحال؟ BC اللي هي 4 على 5، لحقاش AC égale 5. بالنسبة لل cosinus ديال CAB، cosinus ديال CAB، CAB، donc في ال cosinus شكون هو؟ هو المحاذي على الوتر. شكون هو المحاذي للزاويه A؟ اللي هو AB على AC. AB شحال؟ 3، و AC اللي هي شحال؟ 5. Tangente حبيبي، l'opposé على l'adjacent. في tangente، l'opposé على l'adjacent. شنو هو l'opposé في هذه الحاله؟ يلا نحاول نتسناك تلقى لي l'opposé. Donc حاول تخدمها في دماغك. يلا، l'opposé ديال هذا l'angle اللي هو BC على AB، d'accord، اللي هو l'adjacent ليها، اللي غادي تعطينا BC égale 4 sur 3، d'accord. و راه داكشي واضح الخوت، داكشي واضح وباين. نتمنى يكون هادشي مفهوم، نتمنى يكون هادشي واضح، يكون هادشي ساهل. حاول بعد ذلك تحاول تخوي هاد المثلث هذا وتلقى لي دوك les valeurs، وراه ما يكون غير خاطر ان شاء الله. وتهلاو لي في راسكم الخوت.